تشد handstand عندك شهر، بغيتي تشد one arm 3 شهور. بالنسبة طلع ال niveau ديال statique. You must do your rotation like that. الدراري، اول واحد في المغرب كيدوبي في statique ها هو. عنده واحد الجهد خيالي. وكاع القاصرات ديال بومريصه راه كيعرفوا عثمان، اللي بغى المرته ولا ال contact ديالها يدوز عندها. سيداتي وسادتي مشاهدينا الكرام، اسعد الله اوقاتكم اينما كنتم مع قنوات بين سبورتس. ستشاهدون الان one arm، اوعر one arm planche في المغرب، السيد سعيد جول. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. جباد تكايس عليه، تكايس على البرا، تكايس على البرا. Allez, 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 allez، شي maltaise، maltaise. لا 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 لا، الله يبارك، الله يبارك في مرسي. جاتني wide، جاتني wide. قنعاتك ولا ما قنعاتك؟ هي قنعني ال diamètre ولكن قنعك. Test test. قنعك مزيان. لا، قنعاتني. لا، قلتي في الاول قنعك. انا هو اللي شنقنع. المهم ما علينا، diamètre زوين ولكن جاتني wide، فهمتي؟ ما جاتني. بالرجوله الدراري، الناس اللي طوال هذا دي تجيهم wide، فهمتي؟ ما غاديش تجيهم maltaise عاديه. خصها تكون متر 80، متر 70. انت كتقول خاي عثمان، قنعاتك ولا ما قنعاتك؟ قنعتني. قنعتني. انت خاي عمر، قنعاتك ولا ما قنعاتك؟ شنو هي؟ اش كاين هذا بنادم هذا crazy man. برا. ها؟ برا. زوينة زوينه. لا، واش قنعاتك ولا لا؟ لا، هذيك الكلمة ما كنتفقوش عليها في القناعه، القناعه. قناعة شخصيه، مقتنعين بهذا البار هنا، فهمتي؟ الله يرضي على ولدي، الله يرضي على ولدي. تيتزادوا يسميو. تيتزاد سميو سعيد، هي هذيك. لان يقول الحمد لله. يقول الحمد لله، الحمد لله. علي. ويلي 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 like do it. ايوا، oh là là، الله، شهواني داك الشيء، ياك شهواني. فات فات، voilà. لا، زيد بارك، hold hold hold. السلام عليكم، مباشرة من بين سبورت سلا، لقد انتقلنا إلى مدينة سلا الآن مباشرة معكم في هذه الحصة الجميلة لهؤلاء الشباب. صراحة رياضة لم تعطى لها القيمة، ولكن معنا البطل زورو المعروف بال SAT القاتلة. شكرا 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 اخ سهيل، شكرا اخ سهيل. نعم، صراحة الأجواء رائعة جدا وأنا سعيد بتواجدي معكم في هذه الحصة الرائعة، وأشكركم على الترحيب وعلى هذه الحرارة في الترحيب. والآن الآن سوف نشرع في الدخول إلى الكومبويات، يعني التنسيقات التي سيقوم بها البطل عمر السقلي. فاصل ونواصل. فاصل ونواصل. And you take me as I am. You always be the one to قد إسقاط. دوزك طاقة SAT. هاك، شد شد شد. هادي راه ماشي طاقة، هادي دير شي حاجة أخرى من غير الطاقة. 10 vitesses. Diamètre المليح. ال diamètre. ولا احتمال ولا. جبد. ولا احتمال، دور دور. تما هز. Nice balance. الله يبارك. انا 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 انا. Take me. Just to know what you need. Christmas every time we start locking eyes. Oh, lost control. كلمة خاي كانت. وبلاش بلاش. المهم الدراري تجمعوا، شحال هادي ما تجمعنا. ال séance ان شاء الله غتكون زوينه، وكحل شي شوية الكاميرا اللي هذا، تكحل شوية اللي غنبداو نديرو بحال صوص هنايا. تبعدي منها، العار العار. والله الا كيشبه بوغوس. وصافي، المهم دور الكاميرا، الاخ عثمان راه جا من بالي، راه invitation من بالي. جا من بالي. يا من طاقتي عزبة وتقفوك. فاش بغيت تصرت لي الريق اخي ديالي. خاي سواي، اش كتقول اخاي في هاد الحضرة هذه؟ First of all, I wanna say الحمد لله for everything. God gave me everything. Okay, so Suhail here, a professional calisthenics athlete, and we will do a perfect session, إن شاء الله, with my professional athlete Kaniki and Zoro, the cameraman. Peace and love, guys. تيني انا جاي اليوم نتفرج فيهم الدراري، الا لقيتو شي كليبات في القصر ديالي غتشوفوا وسكتوا وما بدون تعليق، وقولوا الله يرحم الوالدين يعني. Okay, I wanna Yes. say something for you. Yes. Okay, so the cameraman is truly a master of pull up in this country, Morocco. So full respect for you, my brother. And right now, Likewise. Let's see this vlog. والنصائح اللي غتعطي للناس اللي باغيين يبداو one arm. دابا انايا شوف، بغيتي تشد handstand عندك شهر، بغيتي تشد one arm 3 شهور، خاصك تريني مزيان، كندوي معاك. وتاكل. وتاكل. وتاكل الماكله، لا كلشي. لاكتوز. تاكل فريكتوز. دابا انت يا كاميرا زعما شادني. شادك، انا شادك. شوية بعدك. عرفتي داك خونا سولو على المنتخب قال لك شويه. يلا عثمان، يلا يلا، سكتي، دور عثمان، دور الكاميرا. عثمان تا هو جا من بطانه، قول لنا اخي الراي ديالك في هذه الحصة هذه، وقول لنا شنو هو السر اللي كيخلي الواحد يقدر يطلع ال niveau دغيا في statique. بالنسبة طلع ال niveau دغيا statique، خاصك تجتهد، فهمتيني، ما تكونش كسول كما كنقولوا. اجي فكرني في le printemps، عرفتي، باغي نولي لاعب ديال الرجاء حقيقي. اوه يا سلام يا سلام يا سلام، ال balance. انا خصو يعلمنا كاملين الدراري. اخي عثمان، خاصك تحل شي محل ديال هادشي. Nice. عطينا خويا السر ديال هادشي هذا، السر ديال ال one arm. ها كندوي بصح. ما كاينش سير يجرب اصاحبي، الله يهديك. ياك هي هذيك، صافي غتجرب جرب غادي. صافي وتلقى one arm عندك. تلقاها عندك. شحال من واحد لقاها، كاين شحال من واحد ما لقاهاش عاوتاني. ورا ما غادي 5. Okay. عندك راسك يا معلم. تما hold، لا ستر ستر راسك. اعزائي مشاهدين قناة ساس بلايز. Ladies and gentlemen. المجاني. You enchaîner ب supination. صافي فيديو. كتسناو تقول شي كلمه. فرع عليك الفيديو. شنو الفرق ما بين ال supi، ال grip supi وال grip العاديه؟ ليا مزيان واه. تخبى موراي يقول الا كنتي باغي تحب. شو عن نفس ايمن صاحبي. هضر، ندير لغة الاشاره. لا، باش شوف هذاك الشيء يكون سخون. لا لا، ما كاينش. Hello guys, Suhail here in a new video with you here. We will show you a new tutorial, okay? So, first of all, when you want to enter to your full planche en supination, il faut que L'anglais نقية، l'anglais نقية. Okay. You must do like that, like that, like that, Simple the best. Like that. Simple, simple. In few minutes. What is the first step? The first step. Let's talk seriously, okay? Okay. So, if you want to unlock your full planche with five steps, okay? I will give you five steps. The first step is basic exercises. First exercise is the lean, okay? You must lean forward like this form, okay? But pay attention for forget your straight arm. You unlock your elbows. Pay attention on your rotation, okay? You must do your rotation like that, not like that, like that, okay? Activate your elbows. Yeah, to activate the stretch arm, okay? Second thing is your scapula. The protraction. You must protract your scapula. Yes. Okay, the rotation. And protraction. The protraction. Projection. Okay. Projection. Exactly. Yes. And lean your maximum. Yes. Like that. Search your max lean to gain more power on your this exercise. Okay, let's move to another basic exercise. The second exercise is to train on the specific skill, okay, with low intensity and low weight. Which exercise is the choke? Okay, try to lean. Don't forget your protraction, your rotation, and go like that. And squeeze your glutes. Ah, no, انا glutes اخويا. My friend sorry, my friend behind the camera say the glutes. We activate the glutes when we push the full or the straddle. But on the tuck, the tuck, okay. We can't control our glutes, okay? So forget the glutes and focus on the upper body. Because the facts, we don't have the glutes. And the true and the facts. Because we are men. We are not women. But men also have No, glutes. we have the flat. The flat form of The flat. We are in the second basic exercise to achieve the planche, okay? Is to be on the specific position. Yeah, this is a good position for your girlfriend, okay? Yes. You like that, like that. You can Oh yes. push. So push Bondagani on this position. So the chuck and go to the advance, go back to your chuck. Okay? And play football sometimes. So this is the second exercise. We talk about the lean. There's a specific position to build progressively your strength, okay? Then the choke. We have the third exercise, but this exercise you need handstand push-up, okay? You must unlock your handstand push-up to have a fundamental strength on your deltoids, okay, deltoids, okay? So to achieve the handstand push-up, you must start with pike. Pike to Press. Press. With this pike push-up, you can push the floor in this skill, okay? So when you achieve your full handstand push-ups, you can get your straddle to full planche. So this skill will help you, okay? الدراري بغيتو تشدوا ال SAT، غتشوفوا بحال هكا. ها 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 صافي سير على الله. ثاني حاجه الدراري في ال SAT، الدراري كتجي نيشان كديرها 1، شوف 1 2 1 2 3. Voilà، ملي كدير داك 3 كتسرع. خاص تقول 3، الا ما كنتيش 3 ما كاين لا صوت لا والو. الدراري هادي باش تكونوا متفقين. شكون معليها كيف ما خلاها عثمان، خوت هذا عثمان كيعليها من بالي، كيجي ابراهيم ارحمني. الدراري من بالي كيجي معليها من بالي، كتجيك التعليه ديال بالي. ناضي. شنو هو الاحساس ملي كتعليها؟ كتعليها. شنو هو الاحساس؟ كيفاش شنو كيكون الفرق بين الاحساس؟ كيما كتحس ما بين انت الغليه ديال كيما بالي. كتحس انت في SAT. لا، الغليه ديال بالي ما بين الغليه ديال المغرب. بحال بحال اخي، ما كاينش مرشال والو. تما، ما كاينش المرشال ما كاينش والو، المراتب. والو. ها هو الاخر جاي الله يسر. وانت اش كتقول اخي؟ اش كتقول اخي عمر؟ الدراري اكبر بزنس الدراري، اول واحد في المغرب كيدوبي في statique، ها هو. عنده واحد الجهد خيالي. باش بعد القراية هذا هو. القريعه ديال ها هو اللي كيدوبي ليه، ها هو الدراري، هذا هو اللي كيدوبي ليه. طيل ال brand. ما خصنيش نعطي ال brand. brand vrai. اخويا، ال brand. باش فهمتيني، باش نسبونسوريزاو. so يلا سير ندخلوا واه على شي. الدراري، اوه هذيك على ال archer، انا ال archer. الله يبارك، الله يبارك. بدا كيزعم، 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 ها. اه لا لا، مقيد انت كيقيدوك في بالي، عنده تقيد ديال بالي. فهمتينا، باغي كيعضو، مشى كيعضو ليه، باغي حتى حنا زعما، فهمتي. ويلي هذا ماله؟ شي one arm هنا، شي one arm هنا. ها انتم الدراري، ها لاحظوا لاحظوا، ما شاء الله، حلاوة ال balance بوحده، حلاوة ال balance بوحده. اوه nice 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 nice. شي one arm planche. انتم تشوفوا الحقيقة الدراري، يا سلام. voilà شال خوت، واحد الحقيقة مطلقه، يكون فيك اكتئاب، يكون فيك بوزلوم، يكون فيك ما شنو، شاشه حاسه بحال هكا، ترى ديسبيرا، عرفتي شنو، ترى ما يمكنش الدراري، شوف تكونوا ما عرفت شنو فيك. الدواء ديال بصح هو هذا الخوش، بلا ما يبقى عليكم شي كذاب، شي واحد psychologue ولا شي كذا، فهمتي. الممارسة ثم الممارسه، ماشي اي ممارسه، الممارسة مع العشران. زعما الدراري الممارسه، زعما ممارسة الرياضه، زعما الدراري ممارسة الرياضة بحال هكا مع la clique، فهمتيني، كتخلقوها مع الدراري. وعمر عاد بحال دابا هو راه كيضرب programme ورايا وانا كنفلوغي ليكم، كنشارك معكم les exercices، ومن مورا هاد ال vlog هذا الدراري كلشي يشد planche، كلشي يشد franche. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Christmas every time we start locking eyes. Oh, lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Christmas.